كصبحتوا مع الفقصه ديال الفقاس. راه ما يمكنش عرفتوا كمية ديال les messages اللي وصلتني على هذا الموضوع. لقيت كل شيء قلبه طيب وكل شيء ما عجبوش الحال وكل شيء فهمها بنفس الطريقة اللي فهمتها انا وفهمتوها نتوما. كنتمنى ال message يوصل. الحب ديالنا والكرم ديالنا وداكشي كامل ديالنا نعبروا عليه بالاحترام، بلي حتى شي حاجة غيلقاها ب l'organisation ديالنا اللي تكون واعره، نحيدوا داك الاحتكار ديال les tickets. الا كنتي انت كريم ومعطاء وقلبك كبير راه فما خصكش تشري ticket ب 200 درهم وتضربوا في 10 وتضربوا في 20 وتبيعوا المغربي بحالك وتبيعوا حتى البراني بهذا الثمن. راه هذه هي اللي حشومه اللي ما خاصهاش دار. اما داك الشيء الزايد تزيدوا فيه راه ما كيجيش زوين، راه ما جاش زوين بعيدا على النيه، ما جاش زوين. قلبوا على شي محتوى اخر يكون اكثر ابداعا ويكون بحال الدراري اللي كانوا في الكوت ديفوار وداروا هذا ال concept ديال الحلوة وديال الاتاي، جا زوين بحال ديتي الثقافة ديالك وريتيها في واحد البلاد اخر. ولكن باش يجي هنا وتبقى الله يرحم الوالدين اجي خذ حلوه، وكاين اللي ما خداهاش، كاين اللي انا شفت فيديوهات اللي ما داهاش فيك وزاد وخلاك. فعافاكم شوية فهمتوني وانا عشت لك. يلا رفد، يلا رفد، قرا قرا. مروكي حتى اختو يجيبها من اجل خدمة الشيكور. يلا شنو بان لك؟ ها ما ضربوا لك في اختك. ها شتو التهرقاويت؟ اش كنقول لكم؟ انهم ما يصلحوش، والله ما يصلحوا بالله، والله ما يصلح فيهم الكرم. زيد شاهدوا الجزائريين في ضيافة السنغوليات. والله الا تستاهلي هاد السبان قسما بالله. شتي هاد السبان اللي غتسمعيه من بعد، اقسم بالله كتستاهلي والله العظيم. كون كان الامر بين يدي غنسد لك دوك القنوات ونسد لك داك الزمر كامل، لانك تشوهي بلالاك المغربية الشفيفه. اما انت حاشا واش تكوني شفيفه ولا عفيفة اللي خارجه بدوك الحوايج وخارجه بالكولون في الشتاء وجايبه معك واحد مسكين واحد العبيد عاطيه يهز ديك الصينية فيها واحد 5 ولا 6 كيلو. هادشي اللي بغيتو، ها انتم سمعتوا. يلا قال لك الشيكور كيجيب اختو، المغربي كيجيب تا اختو باش يكرم الضيافة ديال الشواكر ديال الجزائر. والله الا مزيان مزيان، بغينا التعاليق بزاف يكثروا باش تعرفوا راسكم مع من راكم ومع من كتعاملوا، شكون كتاكلوا، شكون كتشربوا. صافي، هادشي اللي بغيتو اخوتي، يلا.